65 لحد الان. لحد هسه. زين وينكم؟ لا اعلام لا. موجودين. ليش عجب؟ ما نطلع بالاعلام، ما نطلع، هاي نحن بالنادي وموجودين ونمرين وهاي. بس انا لو اقول لك سالتك سؤال، اي. ابرز نجم طلع من جوا ايدك انت من اكتشافك. الله. ابرز نجم. الله. واحد اريد حتى ارجع ارجع، ليش ما طلعت وياه بالبداية؟ نجم شوان. نجم شوان ليش على عبد الزهرة، نجم شوان. إي. من والله. نشأت. نشأت اكرم. نشأت. إي. انت مكتشف نشأت. لا، هو كان يمنا هنا بالناشئين. زين. وجه. كابتن انت ايش قد صار لك بالنادي؟ عمري ويا اعمار الجماعة، احنا مواليد 52 والله، فصار لنا فترة طويلة، لا اليوم ولا البارحة. واما بالنسبة للاعبين فهواي لاعبين تخرجوا من عندنا، اوس ابراهيم، خلدون ابراهيم، ستار جبار، حيدر صباح، هواي لاعبين. زين كابتن عندك شيء تريد تقوله؟ ما عندي شيء، ما عندي شيء، الحمد لله والله شكرا. زين نشأت علاء يتواصلون وياك، يسالون عنك؟ لا، يعني الولد نشوفهم بالطريق، نشوفهم مرات بالمباراة، واحد يسلم على الاخ، يعني هاي مو سلام كافي. هو الغاية منه إيه. إنه صنع نجم يريد يشوفه او ما يريد يشوفه، تبقى هذا النجم. في يوم من الايام. طبعا نفتخر احنا، هو كان اعوذ بالله منتخب شباب، منو منتخب عماد. عماد محمد هم كان عندنا. عماد محمد. ما شاء الله. حسام فوزي عندنا، احنا في الشباب مالتنا كلهم هذول الجماعة.